لو عندهم 20 إصابة ريال بيبقى ريال يا بيي. أبو بلال، سهل أبو بلال، ولك أبو بلال، أبوي سهل أبو بلال، هذا يا سميعة بيي تعال خد محتواي وفوت أنت فيه. سهل أبو بلال يا سميعة، كيف لك المدريدي كان فاقد الأمل والكل فاقد الأمل إلا بيي، قال لي لو 20 إصابة، لو 20 إصابة يا جماعة الريال بيلعب بشعاره. اسمع اسمع، لو عندهم 20 إصابة ريال بيبقى ريال يا بيي. شو ابوي؟ ابوي تعال خد محتواي، صار لي 5 ايام محتوى الرياضي، تعال كمل عني يا اخي، تعال. ايوه اخي ابوي هيدي من 4 ايام يا جماعه. قال لي ريال مدريد، ريال مدريد، قال لي لو عنده 20 اصابه الريال بيبقى الريال بيلعب لشعاره، وبالفعل لعب لشعاره. يا ابو بلال، ابو بلال، الله عليك يا ابو بلال، تعال فوت المحتوى يا ابو بلال، تعال ولك ولا بي ولك. والله صدمني فيها، ذكرته هلا حطيته على الفيديو. اوه المدريدي يا بيي، المدريدي يا بيي كان ما كان واسع هالقد، انا ما كنت هالقد واسع. مين كان واسع الا بيي يا جماعه؟ طلع ابو بلال خرج ياخذ محتواي، كمل بال5 مليون 700، كمل انا كمل عنك بالغاز. نعم بالغاز يا جماعه، بس مش البيوت، بالنربيش، بالنربيش المطاعم معروف هون بصيدا ما شاء الله عنه، معروف عنه هون بالمدينه. بس من بعد هالتصريح، من بعد ما كان معروف بيي بالمدينه اصبح معروف بكل العالم. تحيه يا بي ابو بلال ولك، تحيه يا بي ابو بلال ولك. لو عندهم 20 إصابة ريال بيبقى ريال يا بيي.